اهلا فيك، والله العظيم اني حبيتك. تسلمي يا رب. وانا كمان كثير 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 حبيتك، كثير كثير انبسطت لما رحت لعندك. لك تسلمي. بتعرفي شو قال لي جوزي؟ شو؟ قال لي انه انت كثير نهفه وكثير حبيت كمان. هي محبوبة بكل البناية، وين ما بتروحي إلها نجم ساطع. شي مرة بس اطلع على الربو بدي اخذك معي، الله وكيلك بنعد لك كل قعدة ولا في احلى منها. مو بس هيك، وبنعزف على العود وبنغني وفقش ورقص، شو ما بدك. روح قلبي قعدة الربوة، انا روح قلبي الربوة وشم الهوا ودق. ليش ما بتطلعي انت؟ يي انا دايما بالربوة، دايما رفقاتي بيعزموني على الربوة، لهون لهون لهون، والله ماني مخلية قرنة من شري، بس معك باينتهم مشوار كثير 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 حلو. إيه لكن حبيبتي، لانه انا جوزي كثير نغش وكثير بحب البسط، يقبر قلبي يقبر قلبي ومنقص علي شيء، لك بتتخيلي؟ لك ما في يوم بمر ما بنطلع مشوار، لك حتى على الشغل بياخذني معه اوقات. الله يخليكم يا رب. معناتها بحبك كثير اكيد. بحبني وبس، نحن اخذنا بعض عن حب، ضلينا 7 سنين بنحب بعض، وبتعرفي ليش حبينا بعض؟ لانه انا بحب البسط وهو بحب البسط كمان. ونحن كمان بنحب البسط وخاصة انا. لك حبيبي ذاك اليوم شو سوينا؟ رحت لعنده على الدوام لانه قال لي قال كثير اشتاق لي وبده ياني اني اروح لعنده، قمت رحت لعنده، قمنا انا وياه حطينا هالاغاني وصرنا نرقص بالمكتب، قام اجى فات المدير وشافه وخصم عليه 7 ايام. إيه حبيبتي ما بصير، هي رزقة كمان، خلي الشغل شغل والبسط لحاله. لك ايه دخيلك لشو المصاري؟ اصلا المصاري مشان ننبسط ونستمتع فيها، مو هيك؟ طبعا اكيد. شوفي انا جوزي حبيب قلبي كمان مو نقص علي شيء بالمرة، شو ما بدي بجيب، وين ما بدي بيبعتني، وروحي وانبسطي واعملي اللي بدك اياه، عن جد ما في منه. الله يخلي لك اياه يا رب. ايه والله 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 جوزها مو منقص عليها شيء، وما تشوفيه اكابر ومرتب وذوق واخلاق وابن عيله. إيه عنده هيك مرة حلوة، ما بده يكون مرتب واخلاق وذوق. ايه والله، بعدين مكسب مكسب لإله هيك مرة، ليكي ان شاء الله ما تبلى ولا تخ الهي، بعدين اكل اليبرق من تحدياتها. بتندق له نوبه، هذاك اليوم اكلت لك من تحدياتها اكلة يبرق، اكلت اصابيع العشرة وراهم. صحة وهنا على قلبي. ايه بس كمان انا بساوي اكلة محاشي ويبرق، ايه ما في اطيب منها بكل الشام، اذا بتدوري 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 ما بتلاقي اطيب منها. وامتى ناوية تطبخي يبرق؟ ايمت ما بدك حبيبتي، ايمت ما بدك، اصلا جوزي بيساعدني كمان، بتتخيلي؟ عن جد؟ معناتها غدانا بكره يبرق وكوسه محشي عندك. لك اهلا وسهلا وامانه امانه تجي. لك وجيبي جوزك كمان. جوزي والله يمكن ما يكون، يمكن ما يقدر يعني. إيه؟ ليش بقى؟ يعني بتعرفي عنده ثروة وأموال وهيك، يعني مال الرزق ما بينترك. يا حبيبتي لك المال مشان ننبسط فيه، مو مشان. هو هيك بس هلا يعني هو داخل بمناقصة جديدة وعنده شغل. ما بصير ما بصير نروح من بين ايدينا هي الاكلة، بعدين بدنا نجرب طبخاتها، بدنا يعني نشيك عليهم، طيب مو طيب، يبرقها اطيب يبرقك اطيب، وانا بدوق يبرقها من هون يا كوسايه من هون. تكرم عينك. لك بتعرفي شو؟ هداك اليوم اجى على باله اكلة محاشي، قلت له تكرم عينك، قعدت انا وياه بالسهرة وحطينا لك الاغاني، الله وكيلك نحفر كوساي من هون وبنعمل لنا فتلة من هون، نحفر كوساي من هون. يا ريت كنت معكم على الاكل، كنتوا انتوا رقصتوا من هون وانا اكلت من هون. بعت لك حمى ما ألذك. بعت لك فالج باحلاكي. والله العظيم اني حبيتك. ورحمة ابي انا كمان حبيتك من جوات قلبي. لك مهضومة كثير انتي. عوشيني انتي. ليه والله بعت لي اياكي؟ ما بعرف يا جارة الرضا انتي. اماني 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 اماني، الجمعة الجاي بتطلعي معنا؟ اكيد ان شاء الله اذا الله راد. لك نشف ريقنا، انت بدك تشربينا فنجان قهوة جارتنا؟ بدي بصرها، بدي بصر لها لهنادي. ايه بتعرفي انه بتبصر؟ إيه طبعا بعرف، ذاك اليوم شافت لي الفنجان. تكرم عيونكم، انا اعمل قهوة. إيه قولي لي وين عاملة شعرك؟ هذا اللون نفسي فيه، بس خايفة ما يلبق لي، بس شكله الكوافير اللي بتساوي عنده شاطر شاطر. هداك اليوم كنت عم شوف مايا دياب على التلفزيون، يخرب بيتها ما احلاها، كانت عاملة شعرها من هذا اللون، قلت له حبيبي، قال لي شو؟ قلت له بدي ساوي شعري، بتحزري كيف ساوينا؟ للكوافير قلتي له حبيبي؟ لا لجوزي. اي اي كملي كملي. ايه عم لجوزي بدي ساوي شعري نفس هذا اللون، عم لي تكرم عينك، راح تدين لي مصاري وخلاني ساوي. الصراحة الصراحة لابق لك، شهيتيني الأشقر، بس بخاف أنا أعمله أشقر، شو رأيك أعمله أشقر ولا أتركه هيك؟ لك ساوي ساوي أنت بدك بيلبق لك. أشقر ولا أحمر؟ في ناس عم تنصحني بالأحمر أو البرغندي الغامق. هلا الأحمر مو وقته هلا، خليه الأحمر للشتوية، لا خليكي على الأشقر صيفي. يعني برأيك بيلبق لي؟ خايفة أطلع مثل الضبعة مثل ما قالت لي أمي. يي شو مثل الضبعة؟ ما شاء الله عليك بتجنني. بعدين تعالي أقول لك الأشقر تحسيه نغش خرج الرقص والفرش. بيرقص لحاله. لك سمعتي الاغنية الجديدة الطالعه؟ اي اغنية؟ لمين؟ اسمعي اسمعي اسمعي. مين ها؟ اسمها شيراز، بس الصراحة بترقص لحالها. ايه؟ مدري ليش بحس حاله الواحد نازل. مو هيك. تعي لعلمك الرقص، مو هيك، شوفي حبيبتي. انا ما بعرف. هيك؟ هيك هيك. مو هيك. علميني علميني، انت قصي ما عليكي، انا بقلك. شلون بتعملوها هي يا الله؟ لك مو هيك، بس كتافك. هي عم لك هون ثبتي كتافك بس. خلص بدك جلسة تعليم رقص عندي. خلص بلشي من هلا، أول درس. يلا بلاش. تعي ارقصي معنا جارتنا. ولا قلي قهوة جارتنا ما في من بعدها. خليكم مبسوطين اللي قعدتوا. هلا بنشرب فنجان القهوة وبنبسط وبنكمل رقص. الصراحة طلعت بتعرف ترقص. بيني وبينك الصراحة أنا ما بعرف أرقص، ومتمنية لو بعرف أرقص. ليش في حدا ما بيعرف يرقص يا مخلوقة؟ أنا بجي بدي هز يمين بتطلع شمال، بجي بدي هز شمال بتطلع بالبوكس، شو بعرفني؟ لك بتعرفي شو، انت لازم تجي لعندي ولعند جوزك، انا كل حياتنا رقص وبسط ونكت وتنكيت، يا الله ما احلانا، يا الله شو بحبه ومتعلقه فيه، لك تخيلي ما بيقدر يقعد بدوني ساعة. هو الصراحة انت بتنحبي، يعني انا من اول مرة شفتك فيها سبحان الله دقيت الباب، فتحتي الباب، قلت لك مرحبا، فتي لجوات قلبي يا برا يا برا، فتي لجوات قلبي والله والله والله. تقبريني محاشي مو يا برا. يا اختي ما بعرف ليش ما بقدر ما بقدر، بتقولي لي كوسة بقول يا برا، بتقلي يا برا بقول كوسة، هدول الاكلتين ما تضعفي، بس الاولانية هي اليبرا مع صعيص ودهنه وشرحات. يلا انا ما في ليمون. قولي هاي غطى على قلبي، لحقوني لحقوني بشفة مي. طولي بالك طولي. يا برا يا برا يا برا. انا ما فيني لف يا برا. حذري ليه؟ ليش؟ لانه انا وجوزي بس بنلف يبرة، بنلف يبرة من هون بنقوم بنرقص من هون، إيه بنضل يومين على هالحال لحتى نخلصهم، هي اذا خلصناهم كمان. يعني اكلنا يبرة. لك ايه الله وكيلك. لك ايه دخيلك، شو بدنا نساوي؟ هي الحياة للبسط، صح ولا لا؟ طبعا. بس والله بدك تضلك عم تطبخي فيه، عم تلفي فيها يومين ثلاثة أربعة، بدي آكل من تحت إيدياتك هي الأكلة، ما بقدر. ايه فاضي اختصاصها تدوق كل طبخات البناية، بتعرف كل وحدة كيف طبخها وشو بتعمل وشو بتساوي. فهلا دورك. تكرم عينك، بكره بدوقك المقالي، من شو بتشكي؟ تنفخ لي قولوني. هي ما بيناسبها غير اليبرة إذا بتريدي. والعصايص أهم شيء. ايوه، إذا بتحبي لحمة مشوية هيك شيء كمان ما بتقول لا، بتحب. ما عندي مانع بالمرة، وخاصة إذا قدامها تبولة مدللة. تبولة كمان، هي بدها 10 أيام معي أنا وجوزي. 10 أيام؟ مالي مصلحة. طبعا ما إلك مصلحة. لك صحيح أنت شو بتشتغلي بالحياة؟ والله بشتغل بين هالجيران، طالعة من هون، رايحة من هون، رايحة بيت شقاع، جاية من بيت رقاع، كتر الله أفراحكم، خلصت السراية. والله العظيم أنت بينبقلك تكوني شي فنانة هيك، يعني ممثلة. هو الصراحة أنا عم فكر بهذا الموضوع، بس ما عم يعجبني، ماني عرفانة من وين بدي بلش. أنت شو بتشتغلي بالحياة كمان؟ أنا بكتب شعر. شاعرة؟ شاعرة على كيف كيفك، ما تسمع الشعر اللي بتقوله. لا تستهجي آخر اصطهاج. احكي لها احكي لها شي قصيدة من قصايدك بتحكي لنا إياهم دائما. اسمع. من يوم اللي خطبني حسام، من أول ما تعرفت عليه وأنا كثير بحب أكتب شعر. حلو. نيالو لك نيالو نيالو، جمال وأدب وأخلاق وشعر فوقها كمان. ما كنت تغني له كمان؟ ايه كثير بحب يغني. عن جد؟ والله رح نتفق كثير. ها؟ أنا أخذتها عن حب لحسام، كثير بحب. ايه فكان يحب إني أنا أكتب له شعر كل فترة وفترة. هيك قبل ما أنام كثير كان يخطر على بالي نحن وخاطبين إنه شو عم يعمل هلا، شو عم يساوي، اشتاق له، حب حاكيه هيك. كنا ما ننام غير وهو عم يحاكيني على التليفون، اغفى على صوته وفيق على صوته. كثير يعني كانت حياتنا حلوة ومبسوطين وهيك، يعني فترة الخطبة دائما هي شيء مميز بحياة أي زوجين. هلا بصراحة أنا حسيت إن فترة الزواج هي أحلى وأحلى من فترة الخطبة، أنا كثير مبسوطة معه هلا. على فكرة أنت نسيتي شغلة مهمة، قلت لك سمعينا شيء من الشعر اللي بتكتبيه، بدنا نسمع أول مرة بنتعرف عليها لهنادي، شو بك جارتنا؟ بدنا نسمع، بدنا نصطهج، بدنا ننطرب. هذا رح أقول لك أول شعر كتبته لحسام، كان اسمه كأس الحب. بتقول القصيدة: حبيب، لقد شربت من ذاك الكأس ولم أعلم ما هو، شعرت بنفسي كطير يحلق في الهواء، أصبحت صورتك محفورة في كياني، وحبك جرى في شراييني ووجداني. حبيبي، جلست على عرشي في مملكتي، فتوجت لأكون بجانبك أميرة، وأنا لك بحالة عبد. جسدي من دونك هيكل فارغ، أنت هي الروح التي تحيي. لا تجني عليه يا قاتل، فهو مهلك من نار الفراق، أتعبته لهفة اللقاء، فقد أحبك محبة عمياء. والآن لقد عرفت ما كان ذاك الكأس، إنه كأس الحب، كأس العذاب، كأس الموت من أجل لحظة اللقاء. ما شاء الله عنك يا ما شاء الله، ايش هالشعر الحلو هذا؟ بس بتعرفي شو؟ يعني ما عندك هيك شعر خرج نساوي غنية؟ يعني الحزري شو؟ هي بتكتب الشعر، جوزك بيلحنها، وانا بغني، وانت بتدقي. انا لا بزقف. لا هي علميها ترقص، ناقصكم بالفرقة رقاصة. انا برقص حبيبتي، انا بغني وبرقص. علميني علميني، الله يوفقك، والله ما بعرف ارقص، انا جاحب عليك اتعلم.